مغربية بس مو من المغرب. طب من فين؟ انتوا قولوا لي. سلقنا الدجاج مع الملح والمطيبات، نطلع الدجاج ونصف المرق. في قدر حنسخن سمنه، نضيف كمية من البصل الصغير، بعد ما تحمر البصل نضيف حمص مستوي، ملح وبهارات حكتب لكم هي تحت، ونقلب. نضيف مرق الدجاج، فصلنا الدجاج من العظم ونضيفه على المرق ونخليه على نار هادية لين تتسبك. نسلق حبوب المغربية 5 دقائق وبعدين نصفيها. في قدر نسخن شوية سمنه، نضيف المغربية بعد ما صفيناها ونقلبها مع السمنه. المرق لا تضيفوه مرة واحده، ضيفوه بالتدريج الين ما تشوفوا المغربية استوت معكم عشان ما يخبص معكم. نضيف المغربية في طبق، نضيف فوقها مرق البصل مع الحمص، وجازت يا سيدي. نقول بسم الله. الأكلة هذه موجودة في معظم البلاد العربية، بس اللهم بتختلف في الحجم. المفتول وسط، الكسكس صغير، المغربية أكبر. على اختلافها كلها لذيذ. مع البصل شيء ثاني.